قوله تبارك وتعالى: إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. أستاذ دكتور فضل أسلم الرأي، بداية المعنى العام لقوله تبارك وتعالى إن علينا للهدى وارتباطها بما قبلها وبما بعدها. إن علينا للهدى، هذا التعبير يحتمل معنيين، له معنيان. نعم. المعنى الأول: علينا أن نبين طريق الهدى، يعني نحن نتكفل ببيان طريق الهدى، نحن الذين نبينه. نعم. إن علينا للهدى، هذا أمر يعود إلينا وعلينا أن نبينه. نعم. هذا المعنى الأول. المعنى الثاني: أن الهدى يوصل صاحبه إلى الله، يعني هذا الطريق الهدى في النتيجة يصل إلى الله. نعم. كقوله تعالى: هذا صراط علي مستقيم، إن ربي على صراط مستقيم. إن ربي على صراط مستقيم، يعني من أراد أن يصل إلى الله، يعني إلى مرضاته، فليسلك الصراط المستقيم فإنه على صراط مستقيم. نعم. إن ربي على، يعني إن الهدى علينا، يعني ينتهي، فمن أراد أن يصل، كقوله تعالى: إن هذه تذكرة فمن شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. من أراد أن يصل إلى ربه أي إلى مرضاته، نعم، فعليه أن يتبع هذا الطريق. نعم. وهذا أيضا هو بهذا المعنى جاء في قوله تعالى: وعلى الله قصد السبيل، نفس المعنيين. قصد السبيل أي استقامته، يعني علينا أن نبين الطريق المستقيم، لأن قصد السبيل معنى الطريق المستقيم، والقصد هو استقامة الطريق. هذا في اللغة أيضا نعم القصد هو استقامة الطريق، نفس الشيء، يعني نفس هذا. على الله قصد السبيل، يعني علينا أن نبين الطريق المستقيم. وأيضا في المعنى الآخر أن الطريق المستقيم يوصل إلى الله، إلى الله سبحانه وتعالى، في يعني نفس الدلالة. إذن هذا المعنى. طيب دكتور فضل، قال ربنا تبارك وتعالى: إن علينا للهدى. هنا تقديم وتأخير، لماذا لم يقل مثلا إن الهدى علينا مثلا؟ التقديم في مثل هذا يفيد القصر في مثل هذا، يعني أولا اسم إن معرفة للهدى. نعم. معرفة، وتقدم الخبر، في مثل هذا يفيد القصر. فربنا يقول يعني طريق الهدى نحن الذين نبينه فقط، وليس هنالك جهة ثانية تبينه. هذا الأمر يعود إلينا حصرا. أي هدى عن طريق آخر، أي شيء عن طريق آخر غير مقبول وهو مرفوض، ولا يوصل صاحبه إلى الله. فالجهة التي تعين وتبين طريق الهدى هي الله حصرا، ليست هنالك جهة ثانية تدل على طريق الهدى. كل طريق آخر ضلال عدا هذا الطريق. يعني لو قال ربنا تبارك وتعالى إن الهدى علينا، احتمل أن يكون معه مثلا نعم الهدى على أحد آخر والعياذ بالله. يعني. لا، هو لو قال إن الهدى علينا كان أخبر أن الهدى عليه، لكن لا يمنع أن يكون أيضا جهة أخرى، يعني لا يمنع. لكن هذا يمنع، يعني إن علينا للهدى، هذا يمنع أنه يعني أن تكون جهة ثانية تبين الهدى وتدل الناس على خيرهم، لأنهم لا يستطيعون. نعم. طب لماذا استخدم ربنا تبارك وتعالى التوكيد هنا بإن واللام في للهدى؟ هو التوكيد يكون بحسب الحاجة، يعني إذا كان المخاطب ينكر هذا الأمر، أو أيضا بحسب الإنكار له. إذا كان هنالك من ينكر هذا الأمر فتؤكده، إذا كان المخاطب يعني يقبل هذا الأمر من دون داعي للتوكيد لا يؤكد. هذا الأمر ينازع فيه أكثر الناس، بل أكثر الناس هم يرفضون هذا الأمر. يعني هذا الأمر يحتاج إلى تأكيد؟ لا قطعا، لأن يعني عموم قال تعالى: وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وقال: وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. وهذا الشيء يعني ينازع فيه، يعني كثير من الناس يرفضون أصلا هذه الفكرة، وهم يضعون الهدى لأنفسهم، أنهم هم الذين يبينون الهدى ويضعونه لهم ولغيرهم، وينازعون في هذه المسألة أصلا. يعني
لو لم ينازعوا كان خلاص انتهت الأمور كلها، كان عنت الرقاب لله رب العالمين وقبلوا. لكن هذا الأمر ينازع فيه أكثر الناس، سواء كان في زمن الرسول أو الآن، نفس الشيء. يعني المجتمع البشري عموما ولا يرتضي هذه المسألة. إذا هذه المسألة تحتاج إلى توكيد بالحالتين، يعني بالمعنيين. إذا كان بالمعنى الأول وهو أن الهدى علينا حصرا، هذا ينازع فيه أكثر الناس. وإذا كان بالمعنى الآخر أن طريق الهدى الذي يوصل إليه أيضا، هذا ينازع فيه أكثر الناس. فإذا من أي المعنيين تحتاج إلى توكيد، أي بأي المعنيين. نعم. يعني قد يقول القائل لماذا لم يقل ربنا تبارك وتعالى مثلا إن الهدى لعلينا؟ يعني يؤكد حرف الجر بما يخص الله سبحانه وتعالى ممكن بالهدى، لكن سيؤدي إلى فوات معنى الحصر الأول. الله لو قال ذلك يعني أما هذا يعطي معنى الحصر ومعنى توكيد الله سبحانه وتعالى. وهي إن علينا للهدى هي مرتبطة بما قبلها، يعني مرتبطة بأن سعيكم لشتى. طيب هم يعني لو ابتغوا الهدى عند الله لما اختلف السعي، يعني هي مرتبطة هناك. هو سبب السعي المختلف لأنهم لم يتبعوا الهدى. يعني إذا هي ارتبطت بأن سعيكم لشتى، لأن الناس لو اتبعوا هدى ربهم لما تشتت السعي واختلف. هي مرتبطة في أما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى، هذا من الهدى الذي بينه ربنا وأخبر. فإذا الآيات هي يعني عموم، سواء في هذه السورة أم في غيرها فيها ارتباط.